لا تعذليه، فإن العذل يولعه. قد قلت حقا ولكن ليس يسمعه. جاوزت في نصحه حدا أضر به، من حيث قدرت أن النصح ينفعه. فاستعمل الرفق في تأنيبه بدلا من عذله، فهو مضن القلب موجعه. قد كان مطلعا بالخطب يحمله، فضيقت بخطوب الدهر أضلعه. يكفيه من لوعة التشتيت أن له من النوى كل يوم ما يروعه. ما آب من سفر إلا وأزعجه رأي إلى سفر بالعزم يزمعه. كأنما هو في حل ومرتحل، موكل بفضاء الله يذرعه. إذا الزمان أراه في الرحيل غنا، ولو إلى السند أضحى وهو يزمعه. تأبى المطامع إلا أن تجشمه، للرزق كدا وكم ممن يودعه. وما مجاهدة الإنسان توصله رزقا، ولا دعة الإنسان تقطعه. قد وزع الله بين الخلق رزقهم، لم يخلق الله من خلق يضيعه. لكنهم كلفوا حرصا، فلست ترى مسترزقا وسوى الغايات تقنعه. والحرص في الرزق والأرزاق قد قسمت بغي، ألا إن بغي المرء يصرعه. والدهر يعطي الفتى من حيث يمنعه إرثا، ويمنعه من حيث يطمعه. أستودع الله في بغداد لي قمرا، الكرخ من فلك الأزرار مطلعه. ودعته وبودي لو يودعني صفو الحياة وأني لا أودعه. وكم تشفع بي ألا أفارقه، وللضرورات حال لا تشفعه. وكم تشبث بي يوم الرحيل ضحا، وأدمعي مستهلات وأدمعه. لا أكذب الله، ثوب الصبر منخرق عني بفرقتي، لكن أرقعه. إني أوسع عذري في جنايته بالبين عنه، وجرمي لا يوسعه. رزقت ملكا فلم أحسن سياسته، وكل من لا يسوس الملك يخلعه. ومن غدا لابسا ثوب النعيم بلا شكر عليه، فإن الله ينزعه. اعتضت من وجه خلي بعد فرقته كأسا يجرع منها ما أجرعه. كم قائل لي ذقت البين، قلت له الذنب والله ذنبي لست أدفعه. ألا أقمت فكان الرشد أجمعه، لو أنني يوم بان الرشد أتبعه. إني لأقطع أيامي وأنفقها بحسرة منه في قلبي تقطعه. بمن إذا هجع النوام بت له بلوعة منه ليلي لست أهجعه. لا يطمئن لجنبي مضجع وكذا، لا يطمئن له مذ بنت مضجعه. ما كنت أحسب أن الدهر يفجعني به، ولا أن بالأيام تفجعه. حتى جرى البين فيما بيننا بيد عسراء تمنعني حظي وتمنعه. قد كنت من ريب دهري جازعا فرقا، فلم أوق الذي قد كنت أجزعه. بالله يا منزل العيش الذي درست آثاره وعفت مذ بنت أربعه. هل الزمان معيد فيك لذتنا، أم الليالي التي أمضته ترجعه؟ في ذمة الله من أصبحت منزله، وجاد غيث على مغناك يمرعه. من عنده لي عهد لا يضيعه، كما له عهد صدق لا أضيعه. ومن يصدع قلبي ذكره، وإذا جرى على قلبه ذكري يصدعه.
لأصبرن لدهري لا يمتعني به ولا بي في حال يمتعه، علما بأن اصطباري معقب فرجا فأضيق الأمر إن فكرت أوسعه. عسى الليالي التي أضنت بفرقتنا جسمي ستجمعني يوما وتجمعه، وإن تنل أحدا منا منيته فما الذي بقضاء الله يصنعه.